على اساس الشهر الجاي، بس شو؟ شكله. شكرا. شكرا. سلام يا احلى عائلة، كيفكم؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله كلكم بخير مبسوطين. اليوم رجعنا لكم فيديو جديد، وحبيت هالفيديو احكي جنبها مشان اوصل لكم الفكرة انه اليوم الحمد لله الاولاد نجحوا، والحمد لله عندي 4 اولاد والحمد لله كلهم نجحوا وجابوا علامات كويسة، وعبال الاولاد الكل يا رب. الله يخليكم اولادكم ويخلي لنا اولادنا يا رب. هيك حبيت اصور لكم فيديو فلوك، هيك يوم فيديو صغير، احتفال، عم بحتفل بولادي، حبينا هيك نصور مع بعض احتفال بسيط. هون حط الفواكه، شوفوا حابة افرجيكم هيك احتفال بسيط. هون انواع الفواكه، وحبيت هيك ازين تزيينة بسيطة عبال عند ولادكم، الله يخلي لكم ولادكم كمان. وهيك تزيين بسيط من قريبة. ومن زمان هيك ماني مصورة الفيديوهات وعم بنزلها، أنا ما في تفاعل على الفيديوهات من هالشي، ما بحب أحكي ونزل فيديوهات كتيرة، ما في تفاعل كويسة من هالشي. وهون عاملة كنافة، وهي قالب الجاتو. وهون الجيلي، هيك تزيين بسيط. حبيت أشارك معكم هالفرحة. ولسه جايبين هدايا للولاد كمان وللصغار، عامل لهم مفاجأة، بس ما بقدر ارفع صوتي، هنن بالمطبخ لسه، يعني ما لهم جايين لهون، هنن بالمطبخ عامل لهم اياها مفاجأة ومغلفت لهم اياها. طلبوا مني ايباد وقلت لهم ماما هلا ما معي، ما رح اشتري لكم اياها، بس حبيت اعمل لهم اياها مفاجأة هيك surprise، اعمل لهم اياها، بس هنن ما بيعرفوا، هنن بالمطبخ باركين. قلت لماما لبين ما احكي واصور الفيديو، حبيت اقول كمان على هسه انه مغلفينه، قلنا لهم مغلفين العاب هيك تحتفلوا هيك بس بسيطة، وخلينا نشوف كيف ردة فعلهم على المفاجأة عاملين لهم اياها. الكبار بيعرفوا شو مشترين لهم، يعني بيعرفوا شايفينهم، هن راحوا معنا، بس الصغار كانوا بالمدارس ما راحوا معنا. من هالشي جبت لهم وغلفت لهم اياها وخبيتهم ولسه ما بيعرفوا. خلينا نشوف مع بعض لآخر الفيديو نشوف كيف راح يكون المفاجأة. يلا وعلو الزغاري، شهد وصارت بالإيد، يلا نعلن هالفرحة للنجحين الليلة عيد. احنا سهرنا وتعبنا وما همتنا راحتنا، تنسمع كل الدنيا نجحنا والله نجحنا، وهاي الليلة ليلتنا، وهاي الفرحة فرحتنا، بدنا نرقص ونغني ولا شي رح بيسكتنا، وهاي الليلة ليلتنا، وهاي. قطعنا الجاتو وشفنا الجلاهات هيك بايديهم، وحبيت هلا احكي معكم هيك نعطيهم الهدايا كمان، نشوف شو الهدايا هنين. ابو عبدو رح يعطيهم، رح نشوف. هلا عبودي. شكرا. Thank you. وخلينا نشوف الهدايا كمان شو هنين. هي أول وحدة. وخلينا ما نكذب على بعض، هن اللي اختاروا هيك موديلات هدول، بس انه راحوا معنا واختاروهن هن مشان هدايا، هن اختاروه بايديهن، لان الصغار واحد بيقدر ينقي لهم اي شغلات، بس الكبار عقليتهم صعبة، يعني واحد قديش ما يجيب لهم ما بيعجبون. هيك كنزة هيك سادة، كرت الجوجل و بوت حيش السامعين ولا شو اسمه الكنزة دلوفين. اجى الدور على دلوفين، هذا كمان بوطو شو سامعين البوط، وهو كمان اختار الكنزة نفس اخوه، بس انه غير لون اختار، بس هو ما عنده ما اخذت له كرت الجوجل طبعا، بس لاخوه الكبير اخذت له، هو ما له بحاجة له من هالشي. هلا اجى الدور على الصغار، بدنا مقص، لحظة لاجيب المقص. وهدول هاي هدايا الصغار، بدي اخليهم اثنيناتهم يفتحوا سوا، واحد ما يستعجل. و خلينا نشوف. Attends d'abord. مع بعض مع بعض. Attends mon ciseau. Et maintenant, prends le ciseau. Doucement, doucement. Doucement, Elia, calme, calme, il va pas s'envoler. Il est toujours dans tes bras. Calme, doucement. ساعدوهم ساعدوهم، يلا خليكم اخواتهم، خلي يساعدوهم مشان يقدروا يفتحوها، لانه غلفناها كتير كويس حيث ما يعرفوا ما يشوفوا. Allez où? D'abord, on sort la carte comme jouet. Voilà. Attends. Voilà. Attends, viens. Yes! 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 Attends. Tiens, Ouvre ça. Doucement. Ouvre ça. Doucement, je t'ai dit. Donc je t'ouvre, c'est bon, tiens. بس جبنا لكم شو اسمه الكفر، الشهر الجاي بنشتري لكم الايباد. Vas-y, doucement, c'est par là. Allez. Viens, tu ouvres ça. شو عجبكم المفاجأة؟ Yes! ها؟ Doucement, c'est pas par là, peut-être. شو عجبك؟ عجبك المفاجأة؟ كثير؟ على أساس الشهر الجاي، بس شو؟ شكله. شكرا. شكرا. ما بيعرف يحكي بالعربي، شاكرو. من الفرحة تخربط بالحكي وكل شيء. شكرا. عجبكم المفاجأة ولا لا؟ Yes. يلا. حطوا ال iPad نشوفها على السوا. Doucement, s'il te plaît, doucement, calme. شوفوا هون هيك، اعطينا اياها واحد لنشوف. غلفها. هاي هي، بس لسه ما فتحناها ولا شحناها ولا شفناها كيف، بس شفناها عند بالمحل يعني وعجبنا. كانت هاي حاطينه هيك للواجهة. Attends, n'allume pas. هدول هنين. Après, je عجبكم المفاجأة ولا لا؟ كيف كانت؟ احكوا لنا اياها بصراحة، كيف كانت المفاجأة؟ على اساس كرتونة العاب وحاطين فيها اللعبة او كتاب، حاطين له اياها ومغلفين له. كيف كانت المفاجأة؟ احكي. كثير حلوة. كثير حلوة. Okay، مبروك. شكرا بابا، شكرا. شكرا بابا، شكرا ماما. شكرا بابا، شكرا ماما. مبروك. ينام. شكرا بابا، شكرا ماما. وهيك وصلنا لنهاية الفيديو. حبينا نتشارك مع بعض هيك هالفرحة عبال عند أولاد الجميع. الله يخلي لكم أولادكم ويخلي لنا أولادنا ويحفظهم، يبعث لهم أيام حلوة ونشوفهم بأعلى المراتب، أولادكم وأولادنا كلياتها واحد إن شاء الله. وهيك نختم فيديوتنا اليوم. شكرا ماما، شكرا بابا. يلا bye.